كيف؟ يلا جاوبني شو صاير؟ إذا صار شي لأمي بموت، والله بموت. الأخبار مو منيحة. بترجاكي لا تموتي وتتركيني لحالي. قوصوها. أمي ماتت، أمي ماتت وهي ضلت عايشة، إن شاء الله أنت بتموتي. امرأة يوميا 6:45 المساء طيلة شهر رمضان الكريم على MTV.